رايحة على المسبح، فتعالوا نجهز سوا. رح بلش بهذا الواقي الشمسي من La Roche-Posay وعم حطه على كل وشي. كتير ضروري تجددوا الواقي الشمسي كل ساعتين، وفيكم تحطوه كمان هيك تحت العين وفوق العين حتى لتحموا بشرتكم 100%. عم رتب كمان شفايفي. فقت الصبح تحممت ومشطت شعري منيح لحتى ما يضل فيه ولا شعره تهرب المسبح، لانه عن جد ما في ابشع من شعور انه واحد يكون عم يسبح ويطلع فيه شعر بتمه. بصراحة انا بس بحط protection وبروح على المسبح، بس يعني اليوم بما انه عم نصور وفي بنات ما بتحب تطلع بدون concealer، فرح نحط concealer. وعم بختار ال blush الكريمي لانه ال blush الكريمي بيكون اثبت بالمي. خبروني انتم مثلي لما بتروحوا على المسبح ما بتحطوا ولا شيء، بس بتحطوا protection وبتجددوه كل ساعتين، ولا بتحطوا make up ورموش ومسكرة وقصص؟ وعم بدمج ال concealer. خبروني من وين عم بتتابعوني، اذا الطقس عندكم كمان هيك كتير شوب وفطيس مثل عنا، ولا بس نحن صايرة اجواءنا شغل دبي. ورح ثبت كل شي ب loose powder، وكمان عم ثبت ال blush. على المسبح ما بحب حط مسكرة حتى لو كانت waterproof ولا حتى حمرا، بس اذا انتم بتحبوا تحطوا استخدموا ال essence الزرقاء كتير waterproof، والحمرا ال Maybelline Super Stay كمان، يعني هي ما بتتزحزح، هي حتى بالزيت ما بتروح. انا بالنسبة لشفايفي حطيت بس ال labello يلي بيجي فيه هيك لون خفيف.